بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل الجزء الثالث من محاضرة Obstetric Doppler Ultrasound، ونتكلم عن Uteroplacental Circulation. احنا تحدثنا عن اليوتراين ارتري دوبلر، وتحدثنا عن الامبلايكال ارتري دوبلر. كل ما يزداد البريجننسي، كل ما ادفانسد البريجننسي، تقل الريسيستنس باليوتروبلاسنتال سيركوليشن، تبدا يصير عندي السكندري والتيرشري فيلاي، وهنا السبايرال ارتريز يبدو يصير بيهم دايليتيشن، وهنا يعني تقل البريفرال ريسيستنس بالامبلايكال ارتري، وتقل الريسيستنت بالسبايرال ارتريز. بالمحصلة يزداد يعني الاكستشينج بالانترفيلس سبيس. اذا صارت اي مشكلة عندي فيما يخص السبايرال ارتريز او التيرشري والسكندري فيلاي، تؤدينا الى زيادة الريسيستنت باليوتروبلاسنتال سيركوليشن، وقدرنا نعرف هاي التفاصيل كلها من خلال اليوتراين ارتري دوبلر ومن خلال الامبلايكال ارتري دوبلر. Changes in the umbilical artery waveform are evidenced only when 60% of the placental blood flow is obliterated. يعني من يصير عندي changes معناها أنا واصل أكثر من 60% من البلاسنتا صاير بيها obliteration. الامبلايكال artery بالفيرست ترايمستر يكون يعني very high peripheral resistance، وتقريبا there is no diastolic flow, absence of diastolic flow. بالايرلي سكند ترايمستر راح يكون عندي لو دياستوليك فلو، وهذا شكل الويف فورم. هنا السيستول والدياستول، مثل ما قلنا كل ما يكون الدياستول قريب على البيز لاين معناه البريفرال ريسيستنت كلش عالية والفلو قليل راح يكون بهاي الحالة. من نكون بالليت سكند والثيرد ترايمستر الريسيستنت further decrease and there is more diastolic flow، وهذا شكل النورمال فلو بالامبلايكال ارتري بالليت سكند والثيرد ترايمستر، ويكون الدياستول بعيد عن البيز لاين والار اي قريب. وهذا شكل الشارت اوف ذا بي اي pulsatility index of the umbilical artery. كل ما يتقدم الحمل كل ما تقل البريفرال impedance او resistance، وكل ما يقل ال RI وال PI عندنا حتى نوصل نهاية الحمل. إذن umbilical artery normal يكون high diastolic flow low resistance. إذا زاد عند ال peripheral resistance أو there is no diastolic flow or even there is reverse flow، هاي كلها حالات يعني indicate uteroplacental insufficiency وراح تأثر سلبا على الفيتس. هنا كل ما يقل الدياستوليك فلو الى ان نوصل نو فلو ريفيرس تزداد السيفيريتي والانسلت. اذا هذا النورمال فلو يكون لو دياستوليك، يعني نحصل عليه بالليت سكند والثيرد، اما بالايرلي اوبستاتريك وبداية السكند يكون هذا شكل الويف. تمام. absent or reverse end diastolic flow، يعني هذا راح يؤدي إلى more admission to the neonatal intensive care unit, more chance to increase intracranial hemorrhage, increase anemia, increase hypoglycemia, and increase long-term permanent neurological changes. إذن كلش مهم أني يعني أسوي الفيتال دوبلر ultrasound و early detection of uteroplacental incirculation to avoid these complications in the future، حتى أقلل الريسك مال الانتراكرينيال هيموريج، يعني أقلل المشاكل اللي ممكن يعاني منها. الامبلايكال artery دوبلر ممكن يكون 90% more sensitive than CTG. Interval between absence of the end diastolic flow and onset of late deceleration was 3 to 12 days، يعني تقريبا 2 weeks. The umbilical artery Doppler can predict the changes and the risk on the fetus before the changes can be happen on the CTG.
تمام. اذا زاد عندي الريسيستيف اندكس اوف امبليكال ارتري دوبلر، النكست ستيب راح يكون دوبلر التراساوند اوف ذا ميدل سيربرال ارتري اوف ذا فيتس، اللي هو ريفلكت السيربرال فلو. و يعني احنا من يقل اليوتروبلاسنتال سيركوليشن ويبدي يدخل الطفل بهايبوكسيا، راح تتفعل عنده الاورجان سبيرنج افكت، اللي هي تحاول تحافظ على البرين، فيصير عندي vasodilation in the brain to spare the brain from the damage of hypoxia. So الميدل cerebral artery كلش مهم to predict fetal hypoxia and the condition of the brain. شلون احصل على المقطع اللي اخذ من عنده؟ اني اروح على الليفل اللي انا اخذ من عنده البايبرايتال، اللي هو الليفل اوف ذا ثالاماي، وانزل جوا هذا الليفل بمقطع واحد. راح تظهر عندي السيركل اوفيلس، راح يطلع عندي الارتري اللي هو away from the probe لون ازرق، والارتري اللي باتجاه الفلو مالته باتجاه البروب راح يكون لون احمر. اخلي السامبل على الارتري، اضغط البلس ويف، راح تطلع لي هاي النورمال pulse of the middle cerebral artery، تكون هاي ريسيستنت فلو عكس الامبلايكال ارتري. يعني السيستول عالي والدياستول قريب على البيز لاين، والنورمال ار اي عادة يكون بين ال7 وال9. اذا تساوت الريسيستيف اندكس اوف ذا ميدل سيربرال ارتري ويا الامبلايكال، او صار اقل من عند الريسيستيف، يعني الريشيو كان بي انفيرت، معناه الطفل داخل ببرين هايبوكسيا، وهذا indication for termination of the pregnancy. لانه احنا ما نقدر نعرف ايش قد ممكن الطفل يبقى compensated the hypoxia by vasodilation of the cerebral arteries، وما نعرف يمتى يبدي يصير الانسلت والدمج to the brain. اذا هذا النورمال فلو انه تكون هاي سيستول لو دياستول، الدياستول قريب على البيز لاين، يعني increase resistance. بينما من ندخل ببرين هايبوكسيا راح يصير عندي dilatation of the middle cerebral artery، وراح تكون البلس كأنه قريبة على البلس of the umbilical artery doppler. هنا الدياستول بعيد عن البيز لاين، يعني there is high diastolic flow and low resistance. وهذا شكل الشارت بالميدل سيربرال ارتري، يكون يعني الريسيستنت عالية، تبدأ تقل كل ما يتقدم البريجننسي. middle cerebral decompensation brain sparing may be transient. يعني احنا مش قد ممكن الطفل يتحمل brain sparing ما نعرف. يمت ما يصير عندي brain sparing و vasodilation و hypoxia و decreased resistive index و increased flow، هذا رأسا indication for termination of pregnancy. Overstress fetus can lose the brain sparing effect. Disappearance of a brain sparing effect, very critical event for the fetus, precede fetal death. Middle cerebral may have tremendous implication for determining proper. إذن الميدل cerebral هو كلش مهم to determine proper timing of delivery. تمام. Fetal illness and ultrasound of a pregnancy. Pathological decrease in rate of growth. يعني أنا من خلال البي مود ممكن أشوف الجروث مال الفيتس، وبالانترايوتراين جروث ريتارديشن يقل الحجم مال الفيتس. فيما بعد إذا كان الطفل عنده growth restriction fetus become hypoxic and acidotic. الطفل إذا كان هايبوكسيك أو أسيدوتيك أنا فقط أقدر أعرفهم من خلال الدوبلر ألتراساوند. إذن كل طفل أكو شك أنه عنده intrauterine growth retardation should we do Doppler ultrasound for him to exclude if there is hypoxic or acidotic fetus. Fetal illness is related to the fetal maternal placental causes. Most frequent etiology sick fetus is mild to moderate uteroplacental insufficiency. أنا شلون أعرف there is uteroplacental insufficiency؟ هذا راح يكون من خلال الدوبلر ultrasound. طبعا الامنيوتيك دوبل يعني امنيوتيك فلويد اندكس كلش مهم، لانه ايضا اندايركت راح يعكس لحالة الفيتس. قلنا من يصير اورجان سبيرنج افكت، يزيد البلاد سبلاي للبرين ويقلل البلاد سبلاي للكدنيز
قلة البلاد سبلاي إلى الكدنيز راح تؤدينا للأوليغو هيدرامنياز. بالإيرلي